السلام عليكم. اذا راكم تشوفوا في هذا الفيديو عرفوا باللي la chaîne تاعي راهي تسيبريمات، لا غالب ما بقاتش فيها قاعدة في هذه الحياة نتاع اليوتيوب، surtout في اليوتيوب Gaming DZ. سمحوا لي بزاف والسلام عليكم. You motherfucker، زعما في ميتكم نتوما الا كان la chaîne تاعي تسيبريمات، زعما كون راكم تشوفوا في هذا الفيديو. God those fucking idiots، زعما ما يتعلموش، هي ما تعلم فيهم لا غالب، زعما ما يفهموش. السلام عليكم gamers، راكم ملاح اليوم. Alors tout d'abord سمحوا لي بزاف، يعني طولت بزاف على بالي، زعما même انا صمتها الا شوية نحشم على روحي، mais quand même الله غالب ما عنديش الوقت، même ثاني مرة بزاف عجزت باش ندير لكم فيديو. Alors j'espère راكم ملاح اليوم. Donc اليوم رانا في Black Ops 3. قال لك بغاو يديروا لنا واحد العيه اسمها Day of Summer ولا Summer of Day ولا je sais pas كي دايرة، داروها في Infinite Warfare، Modern Warfare et même Black Ops 3. Donc كثروا علينا ال Warfare بزاف. المهم في Modern Warfare Remastered داروا لنا double XP، double depot credit، هذاك depot credit باش تحل به les care package. هذو ال care package ما كانش كاينين في Modern Warfare Remastered اللي كانت قبل، mais حتى عاودوا ردوها في هذا ال Modern Warfare الجديد هذا ال remastered هذا. اي زادوا معاه التشكيلة تفيشو، على باليش علاش يزيدوا في التشكيل هذا. I don't know what the fuck is this. Okay donc وفي Black Ops 3 اللي حتى الساعة مازال ما بداتش، هي normalement le 2 juillet. Okay donc باقينا 5 ايام، voilà 5 ايام ان شاء الله يا ربي. Donc featured ما دايرين hardpoint، comme si hardpoint ما كاينش كاين زعما. المهم كاين double XP juste في ال hardpoint. I mean that's nice. That's Black Ops 3، Black Ops 3، bravo Activision، this is so awesome. Donc لحد الساعة راه كاين double XP غير في ال hardpoint. حاجة مرنكه كاع في ال double XP كي يديروها في Black Ops 3 تكتب à part les pros زعما كيما ما شاء الله. شوف شو الله يبارك، شوف هادو وين كانوا هادو طول حياتي؟ حياتي كاملة وانا نحلم باش نطيح في وحدين زعما كيما هادو، mais الغالب jamais طاحوا لي كيما. شوف سبحان الله. Oh nice nice، I love this name زعما the Black White. خاطر الجاي ان شاء الله يا رب اطهر ما نطيحوش في واحد الناس. تحت هذوك بنو كلب، هذوك قبيلة بنو كلب هذوك بزاف. Come on, come on. They're coming behind us. Yep, definitely. Come here, motherfucker. Ah, come on. وش راه يدير هذا هنايا هذا ال motherfucker؟ الحاجة الوحيدة اللي في ال double XP كيديروه ان شاء الله، زعما à chaque fois كل ما يديروا ال double XP تولي تريماركي juste camp يلعب معاك وكارما وفورما هذو قاعد مع هذو مع كاع تسيبهم هذو يمحين. غادي نطبطب. راه الفوق، راه الفوق، ارواح ينموك. And another one. No، عليك ورا، عليك ورا، عليك طيارة واحد رقد. تفيها les campeurs، تفيها les pros، كما قلت لكم غير سكامب وفورمو وكارما ودوك فاهم دوك المرخص هذوك، قبيلة بنو مرخص هذوك كاع في كل بلاصة تصيبهم. Okay، fucking idiot man، come on. وين كنت جد باباك؟ وين كنت؟ Guys، we have the hard point. راه one shot. واحدين امك اذا كنت سبامي même ثاني كاين ال wall bang في هذا le jeu، mais زعما ماشي بزاف، كاين بصح زين. Okay, so this motherfucker. Entry, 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 brother. Get over here, you little piece of shit. You die. هذه راني ميت زعما منا راني ميت. Thank you. No، هذه ما ديرليش كيما هكا جد باباك الحلوف. Okay donc le point تاع الميت غادي نكوفري انا هذه الجهة منها. على حسب شوفها كما قلت لكم. اوه ضرب ودي كي درت له. شوف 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 شوف، Wow، voilà، bravo، الله يبارك. Where have you been all my life, you motherfucker? You go down, bitch. You go fucking down. اروح اروح اروح، سمعتك، اروح. هذا هو ال point normalement جديد، normalement هذا هو ال point جديد. يا ربي زعما ما يقلبوناش les points. Okay boys, yeah, I got the point, motherfuckers. I got the fucking point. Come on, come on, just peek. ركز واحد. ارقد دين امك، ارقد لين نحرق. اروح. What، تلعب بريتشي اك من نيتك؟ شك كبير شوية. انا نيسير بلي غادي يطلعوا الفوق ونقعد نرنك هنايا. Cause those motherfuckers are not doing their job. هاليك هاليك. What? Oh my god. What the fuck? من نيتك؟ واو كيش قتلني. هذه هموت رنك. ها ايش راك حاسب روحك؟ بوتفليقه انت ما تقولش تبفلق علينا صباح ربي. ماشي الصباح انا في الليل. راهي استبعت علي. كوري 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 كوري. اوه قتلته. What? اوه قتلته. Yes. You go down motherfucker. There is someone behind you for fuck's sake man. What? What? ها وين راك؟ ها وين راك دين امك؟ وين راك؟ وين راك؟ يقول لي برك وين راك؟ قولي لي وين راك ترقود؟ يقولي لي وين راك ترقود؟ سامحوني على la voix. Oh my god. Holy shit man. I mean this game is so fucking ridiculous. They have to kill you this easily. Oh my god. And this guy using the Brecci. شو قاعد يسبامي كيما هكا هذا ما يدير. Oh my god. زي اللي قتلوه كانت راح تخلط. كانت راح تتبردل محينك. طشي ولا؟ اروح اروح. هادي روح ترنك يا موت موت دين امك موت. موت موت رنك موت. موت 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 يا عمري داك الزين. راه ندير لك الواي واي. Oh my god. You die motherfucker. You die. The fuck yeah you have to die. ارواح حتى ثاني. صايب بديت نقبض ليدي تروح. ارواح هاك في ويدي ها. ارقد ارقد. هي ما ماتش. ارواح. شوف. يا تموت. دير لها teabag تشوط. طبخها ثم نحرقها. What? No! عليك عليك عليك. What kind of بني ادم you are? Come on please. حنبوك فهمني برك. انت بنادم انت حيوان انت ما بني ادم. Oh my god. No لصقت لصقت collateral ماشي collateral والله مني تاع. اوه خلا دار امك قويت. Hello motherfucker. حوجي ضريت حتى انا وضرتني. 106. هذا الواحد قاعد هايدي. وخر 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 ولا شو يطلع. No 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 no. هذه يا عمري بغى يضربني بال cross. شتي منيتك طبخك انا نطيبك انا نقطعك انا. هذا غير contest هما ارواح دين والديك. No no no. Come on! And خسرنا. خلاص. Could you please contest that shit? هذا غير contest وما نطلقش. نا. Point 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 جديد. Come on! عليك عليك عليك. Alors merci beaucoup تبعتوا هاد la vidéo. Désolé على ال retard اللي درتها لكم بزاف على اللي la chaîne تاعي كيما داروا. Vraiment je suis désolé. Alors تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في another vidéo. Ça dépend غدوه، ça dépend شويه هكا، ça dépend الشهر الجاي، ça dépend العام الجاي، ça dépend القرن الجاي ان شاء الله. Merci beaucoup، السلام عليكم.